السلام عليكم، j'espère que vous allez bien. Bon، انا je suis pas bien وما رانيش كاع bien، والغاز راه طالع للراس. بغيت نقول حاجه، دوكا رحمه ربي غادي تقطعوها لنا، هي l'électricité راكم تقطعوه، هي الاكسجين ما كانش، يا كورونا كاين وتزيدو تقطعوا لنا الماء. هادي رحمه ربي كش تقطعوها لنا. انا في 2 jours الماء مقطوع، زدت سقسيت قالوا غادي يطلقوا لنا الماء نهار بنهار. وك حنا غير كراي، حنا كاريين، نزيدو نشرو réservoir. لا خوتي، انا ما عنديش réservoir وما غاديش نشري réservoir في دار كريا. Bon، شوفوا ها ولا biberon تاع ولدي راه من البارح هكا كينا، ما عنديش باش نغسله، باش نروح نشري انايا من برا سعيدة ونغسل ماعين والصوالح. شوفوا ها هادو راهم في 2 jours، هامين صوالح ولدي كل شيء. قسما بالله لا c'est grave. يقول لك لا الماء راهو قليل. كيف هادي الماء راهو قليل؟ كاين رحمه ربي، كاين البحر، كاين je sais pas انايا. هاو قطعتونا كلشي. وهذا ماشي فيديو الاول، غادي نعاود نديكم. كلشي يسمعوا به، الاكسجين ما يسمعوش به، والماء كي ينقطع ما يسمعوش به. تسمى قولوا لنا حنايا وين نروحوا حنا كشعب جزائري، وين نروحوا؟ انا كاني نهضر، راني نهضر وحده من الشعب، انا وحده من هذا الشعب الجزائري، وحده من الشعب اللي راهي يعاني من هذه الازمة تاع الماء والازمة تاع الاكسجين والازمة تاع كل شيء. تسمى حنايا في هذه البلاد وين نروحوا؟ الماء ما كاش، الاكسجين ما كاش، كلشي غلا، كلشي غالي، ماكله غالية، كلشي غالي. هيا وين نروحوا؟ كي نديرو؟ هيا ولدي انا هو انا bébé يبغي يحبو، نبغي يعطيه ياكل في الارض. هيا voilà، وسخ كاع الارض، وسخ روحه باش نغسل له دروك. انا نخدم على lingettes انايا.